مرحبا بكم معنا في عندي فكرة الموسم الثاني. للي يسمع البرنامج لأول مرة، عندي فكرة مسابقة في بعض المشاريع باش نعاونوا فيها 20 مشارك أنه يبني مشروعه حجرة حجرة. احنا توا في مرحلة التصفيات، وكل جمعة يتعداو المتسابقين قدام لجنة التحكيم باش يعرضوا أفكارهم. أبروبو، لجنة التحكيم اليوم encore une fois مختلفة. الجمعة هذه كسرنا لو موفي سور متاع الجماعة اللي فاتوا، اللي ما اختاروا فيهم لجنة التحكيم حتى مشروع. توا تشوفوا اليوم الفرج باش يجي في ساعة. كانت أول كانديدات خلطة المعهد العربي لرؤساء المؤسسات، رغم اللي جاية من أبعد نقطة مدنين، وكان فما حاجة تحسها من أول كونتاكت مع عواطف الدهواتي هي العزيمة متاعها. كان ذكرنا في كلمتين شنو هي فكرة المشروع اللي جيت به؟ سيشاج دو تومات ودو فيغ دو بلانت اروماتيك ميديسينال. كي تقول سيشاج دو تومات، هي الطماطم الشريحة اللي نعرفها. طماطم الشايحة سي. هو راه في الاخر باش ننجح لازم يكون عندك افونتاج كومبيتيتيف. معناها لافونتاج كومبيتيتيف تقول لي فما لي برودوي ديسپونيبل سور بلاس. مي كان يولي عندك من بعد غادي كان لازمك تعمل انفستيسمون اكبر من واحد اخر يعملها في ريجيون اخرى. معناها نقول لك تولي فهمتني كيفاش تولي مشكله. بالنسبه لي دو برودوي كيما حكيت هما مال فالوريزي موجودين بكثافه، خاصه نحكوا على الفيوغ يوصل بريود كبيره في الصيف يطيش. عواطف انا جو ديكلار اللي انا باش نختارك باش تبقى في المجموعه نتاع أول كانديدات دوبي 2 سمان. مبروك العواطف الدهواثي، ونذكروا لي كانديدا اللي يجوا من بعيد اللي عندنا إمكانية أنهم يتعداو ساعات اون فيزيو كونفيرونس غراس ا نوت بارتنير تونيزي تيليكوم انتربريز. أعطينا الأفكار والباقي مش مشكل. كل جمعة تزيد تتعدى نتأكدوا من التوندونس الجديدة متاع عندي فكرة، اللي فيها مشاركة كبيرة من الجهات واللي بدات تهم عام سنة متسابقين اللي كانوا قبل يلتجئوا لمبادرات أخرين كما سوق التنمية ولا إنجاز. الطلبة ولا خريجي الجامعات عندهم زاد حضور كبير، وإن شاء الله عام سنة يزيدوا في القيمة. هيا لمحة على بعض المشاريع اللي تعداو معنا. بون الفكرة هي ترانسفورماسيون دو فروي ليغوم اون جو اي كونفيتور اي كومبوت. معناتها فما اللي فما برشا دي برودوي من برا جايين، قلت علاش ما نعملوش برودوي تونسي. فوالا انا نحب نفهم، عملت ان كونسيبت جديد ولا ما فسرتنيش الجمله، نجم يكون كونسيبت في بروسيدي دو فابريكاسيون في الماركتينغ نتاعو في حاجه، والا انت تو بونس اللي فما ان برودوي ناقص في تونس. في الجرون سيرفاس جو فري دوري دو كونسيرفاسيون نتاعو قصيره برشا، تقع 3 ايام وديما يحطوه يصرفوا عليه برشا في الثلج. فوالا اور جيت لي دي نتاع باش نعمل باستوريزاسيون للجو، معناتها مش يو اتش تي كيما في الباكوات هذاك، وماهوش فري سي في الوسط. دي بروجي متنوعين يمسوا ليدوكاسيون، لو سوسيال مع المطالعه والقرايه، لي سيرفيس اوز انتربريز، ليكولوجي. اقعدوا معنا باش تكتشفوا بعد اول كانديدا يختاروه لي ممبر دو جوري دوبوي 2 سمان. هي فكرة المشروع هي ان سيت ويب d'échange de livres qui permet à son utilisateur d'échanger ses livres soit directement ou par poste avec les autres utilisateurs du site. ما عندي مشكله اون براتيك انسى الواحد كيف انا اليوم عندي كتاب نحب نبدله، كيف باش نعمل تروك جوست ناخذ اي معناها كتاب بكتاب، كيف تخليهم يديسكوتيو انسامبل. جي ان بروبليم تاع الفيزابيليتي دو لا شوز. En fait هو المشكله هذه سيكزيست دون لي سيت اوسي دون لا بلوبار ديال لي سيت هذوم. سيبوزون انا عندي كتاب بيسوى 10 دينار وانت عندك كتاب يسوى 60 دينار، انا نبعث لك دوموند ديشانج كي انت تشوفني الكتاب اللي عندي انا تحس لي عمليه التبادل باش تصير ني با كونفونابل بور فو، ما فو ما تنجم تاكسبت با لا دوموند نتاعي. عندي فكرة بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم انتربريز. تسمعوا في عندي فكرة على اكسبريس اف ام، معكم طارق مراد. جمعة ثالثة متاع لي زوديسيون، ولينا متخوفين شويه للجنه التحكيم تكون حطت لا باغ ان بو ترو عام السنه. عندي فكره عام السنه استقطبت لي بروفيل الكل، اما فما دي كاتيجوري دونتربرونور اللي خرجوا شويه على المألوف. نتذكروا لو سيونتيفيك نتاع الجمعه الاولانيه، اما الجمعه هذه جانا فنان، ان ارتيست اللي بالنسبه ليه بعث المشاريع زاد فن. لا كرياتيفيتي زعما كافيه باش ننجحوا مشروع. لو جيني دو لارتيست زعما عنده بلاصتو في عالم المشاريع اللي قايم على الخدمه والدوام. نسعد الزوري سوي ان ارتيست كرياتور. بون نعيش لبرا، قريت في نيس. انا عندي كرياسيون تاع بوبيل جيونت مش مسؤوله من كاميونه كاليبروز باش تهزها وتعيشها، نو بوبيل هذه مسؤوله على روحها، انستالي فيكسي افيك دو ماس
تواتي الكومبورتمون تاعنا وتواتي الحاله نتاعنا في تونس والمعامله مع البوبيل هذيا. اون بليس انا بوزوان ني دو كاميون ني دو ريان، معناها سامبل كاميون يقف بحذاها هي بيدها تفرغ روحها البوبيل هذيا، معناها يقف بحذاها كاميون سامبل سون هيدروليك سون ريان، يا ان بوتون ابوي سور ان بوتون البوبيل بيدها تعمل هكا وتفرغ. اوبيراتوارمون اللي حكيت عليه انت هي تتقلب تمشي. انا باش نصنعوا حاجه انت كارتيست كوم تو لي زارتيست سون دي il rêve. لا سا ديبون. بلاد يعطيونا بيئه، يعطيونا محيط، يعطيونا سا سي امبورطون. لكن من الحلمه هذيك باش تولي اوبيراتوارمون يلزمنا دوتر فاسيت دو لا كيستيون اللي نقصتهم. هنا زدنا على l'incompréhension 12 متاع suffisance. L'artiste sur son piédestal, dans sa tour d'ivoire. شكون يعرف؟ في l'entrepreneuriat ساعات ça passe ou ça casse. الفكرة متاعي تتمثل في كري et développer une plateforme professionnelle. Donc اسمها le bio tunisien. C'est un investissement اللي من الأول في كرياسيون تاع بلاتفورم والتسويق نتاعو. نجمو نسوقوه اون ليني كما نجمو نسوقوه زاد اترافير دي بلان دو كومونيكاسيون اوف لاين اللي نجمو نعديو الفكره. دونك الموديل ايكونوميك جو سوي ان انترميديير. اذا كان باش تعمل ان سيت انت باش تكون معناها ثم بعد اعلامي وبعد افصاح على معناها سيت باش الناس يشوفوه. السيبل نتاعك شكون؟ السيبل نتاعي لي بارتيكولي لي بروفيسيونيل البرا. ملاحظاتهم طيبه، عجبتني. ثم ملاحظات اللي باش ناخذها بعين الاعتبار في تقديم الفكره من جديد، علاش لا تنجم تكون ناجحه. يلا نرجعوا للرسمي. فما مشاركين من الهيئه نتاعهم برك تحس اللي باش يعجبوا لجنه التحكيم. اون الور دو جون بروميير، عينين كلها ثقه، مهما تكون الاسئله ديما يجاوب بضحكه، وما فيها باس كي يجيب معاه فيراج كامل نتاع مشجعين. نتعرفوا توا على شهاب الطرابلسي. L'idée MTA, en fait, c'est une place de marché dédiée à l'emploi, des professionnels et des chercheurs d'emploi dans nos domaines du TIC, avec un outil de matching. Au-delà de la partie technique, شنو الموديل معناها؟ plutôt ça va être un site gratuit ou qui fait comment tu penses pouvoir معناها dépasser ou arriver au niveau نتاع les sites معروفين gratuits ويعرفوهم العباد الكل depuis des années ou كان payant toutes les problématiques de payant, qui va payer comme le modèle, ou allez, ils vont payer une bibliothèque de CV صغيرة 2000 ou 3000. Les concurrents ont des centaines de milliers de CV. Alors, comme modèle économique, en fait, je propose d'abord la création et la production des CV en vidéo. Vraiment, j'ai choisi personnellement le domaine du TIC. معناتها العباد اللي عندهم ان بورتفوليو اللي يحبوا يوريوه اون ليني واللي يحبوا معناتها يوريوا الكوتي تكنيك نتاع الخدمه نتاعهم. Bon, donc je pense qu'il y a un avantage à ce niveau-là et qu'il doit encore plus s'améliorer معناها. Mais tu n'utilises pas ta carte باش تختاروا. شنو؟ انا واحد من الناس مثلا كلمني اقنعني مشيت شفت ديريكتومون لو سيت. فينالمون نرجع للسؤال بوضوح اسكو تحب تختاروا؟ وي بيان سور وي. فينالمون تحل باب السيليكسيون. شهاب الطرابلسي بزهرو موجود ضيفنا في الحلقه هذه فوزي المفتي كونسلتون على بنك مونديال اللي اختاروا. لو بروفيل نتاع شهاب بروميتور، اما ان شاء الله بما انه مشروعه عمره 8 شهور ديجا ما يكونش كيما اللي يتعلم السياقه مش على قاعده صحيحه وصعيب باش يتصلح. بعد شويه باش نكتشفوا كونديدا من نوع اخر، لو كونترير نتاع شهاب الطرابلسي. عندي فكره. تسمعوا في عندي فكره على اكسبريس اف ام، نتعرفوا على المشاركين اللي باش يرافقونا في السيزون 2، وبون نوفيل الليسته بدات تتعبى، وهذايا كونديدا واحد اخر يختاروه اليوم. على عكس شهاب الطرابلسي، الكونديدا اللي باش نتعرفوا عليه توا كيما يقولوا الفرنسيس il ne paie pas de mine، خلط تروتار، لحيته مش محجمه، وكانه جاي ومش معمل انهم يختاروه. فينالمون الطيب عطاء était le coup de cœur de la semaine. سي طيب عطاء اش تعمل في الدنيا خويا؟ والله يعني توا مختار. يعني البروجي نتاعي اللي خدمت في السوق التنميه هي اونيتي دو كوليكت فالوريزاسيون دي شي ديكيبمون الكتريك الكترونيك لي دي 3 ما نتصورش فما واحد في تونس ما عندوش اورديناتور مطيش اور سيرفيس ولا فريجيدير ولا تلفزه ولا الى اخره. البروجي نتاعي خممت باش فالوريزي لي ديشي هذوما، نخرج منهم لي ماتيير سكوندير دي ماتيير بريمير سكوندير ونرسكل معنا كيما الكويفر كيما الليتان كيما الحديد كيما البلاستيك. انا عندي اورديناتور قديم
كيف باش تاخذوا من عندي بالفلوس بلاش وبعد ايش تعمل فيه والسيكل كامل كان باش تصلحوا فين تبيعوا كان ما تصلحوش كيف تطلع. توا احنا فما 46% من الديشي الكتريك من تونس ناخذوهم عند الميناج و54% عند ليزاندستري الى اخره. يعني مش ناخذ اذا مش نمشي الميناج الميناج ما يعطيكش بلاش فلوس مش يعطيك بالفلوس. بالنسبه للادمينستراسيون بوبليك اوبليغاسيون عليهم بعد 3 سنين بعد 7 سنين من استغلال ليكيبمون لازم يعطوه اون سوسيتي اغري في التريتمون ديشي ديكيبمون الكتريك الكترونيك. باهي اخر حاجه لسي عبد الستار اللي اختارك شنو تحب تقول له وباش تقعدوا؟ والله نقول له ان شاء الله نكون عند حسن ظن، ان شاء الله نتحسن ونتطور، وان شاء الله نهار ترى المشروع هذايا معناها ضارب في تونس وضارب في افريقيا ان شاء الله وبارك الله فيه. الطيب عطا باش يكون كانديدا غودوتابل في عندي فكره 2014. يعرف دومينو افكاره راكزه وعطاه خاصه امبرسيون طيبه لجنه التحكيم. شكون هم ال20 اللي باش يرافقونا في عندي فكره 2014 اللي ستكمل ان شاء الله الجمعه الجايه. كما عودناكم في عندي فكره كل جمعه اخترنا لكم ان بيست اوف نتاع ملاحظات لجنه التحكيم وقت اللي البال الواسع يوفى ولا المشارك يصحح راسه. هو كي تجي تشوف الطلعات هذم ما فيهم حتى غش، كيما يقولوا كي ام بيان شاتي بيان. عندك فكره ابابري قداش فلوس لازمها؟ ما يصيرش ندخل طول بالسواق. انا ما نمنش بصراحه هذا الكل نعتبر ما نمنش بيه بالكل. وإذا كنت تقول وانا ضد التعليم التلقيني كاني في كتاب. في فريق عندي فكره مهدي الخميري لاتاكون دو جروب ويتصدر الترتيب نتاع اصعب ممبر دو جوري. الجمعه الجايه يكتمل فريق لجنه التحكيم الكل، يرجعوا لنا وليد بالحاج عمر وعايشه نايفر اون بلين فورم وعندهم مسؤوليه كبيره. شكون لي كونديدا اللي باش يرجعوا يختاروهم رغم اللي ما اقنعوهمش المره الاولانيه. نذكر اللي المشاركين مطالبين باش يعاودوا يبعثوا ان ريفريش للفكره نتاعهم بعد ما سمعوا تقييم لجنه التحكيم. نتلاقاو الجمعه الجايه في عندي فكره على اكسبريس اف ام. عندي فكره بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم انتربريز.